ومصيبة بيير فوغل وجماعته نفاة التوسل أنهم جهلوا معنى العبادة في لغة العرب، إذ إنه ليس عبادة لغير الله مجرد النداء لحي أو ميت، ولا مجرد طلب ما لم تجر به العادة بين الناس، ولا مجرد الاستغاثة بغير الله، ولا مجرد التعظيم، ولا مجرد قصد قبر ولي للتبرك، ولا مجرد صيغة الاستعانة بغير الله، أي ليس ذلك شركا، لأنه لا ينطبق عليه تعريف العبادة عند اللغويين، لأن العبادة عندهم الطاعة مع الخضوع. قال الأزهري الذي هو أحد كبار اللغويين في كتاب تهذيب اللغة نقلا عن الزجاج الذي هو من أشهرهم: العبادة في لغة العرب الطاعة مع الخضوع. وقال مثله الفراء كما في لسان العرب لابن منظور. وقال بعضهم أقصى غاية الخشوع والخضوع، وقال بعض نهاية التذلل، كما يفهم ذلك من كلام شارح القاموس مرتضى الزبيدي خاتمة اللغويين، وهذا يستقيم لغة وعرفا. وكذلك جهل هؤلاء بمعنى الدعاء الوارد في القرآن في مواضع، كقوله تعالى في سورة الحج: يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، وقوله تعالى: ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له، في سورة الأحقاف الآية 5. ظنوا أن هذا الدعاء هو مجرد النداء، ولم يعلموا أن معناه العبادة التي هي نهاية التذلل، فإن المفسرين قد أطبقوا على أن هذا الدعاء هو عبادتهم لغير الله على هذا الوجه، أي نهاية التذلل، ولم يفسره أحد من اللغويين والمفسرين بالنداء. ولذلك صار هؤلاء يكفرون من يقول يا رسول الله، أو يا أبا بكر، أو يا جيلاني، أو نحو ذلك، ظنا منهم أن هذا النداء هو عبادة لغير الله. هيهات هيهات، ألم يعلم هؤلاء أن القرآن والحديث لا يجوز تفسيرهما بما لا يوافق اللغة العربية؟ وماذا يقول هؤلاء فيما رواه البخاري في الأدب المفرد عن ابن عمر أنه خضرت رجله، فقيل له اذكر أحب الناس إليك، فقال يا محمد، فهل يكفرونه بهذا النداء أم ماذا يفعلون؟ وماذا يقولون في إيراد البخاري لهذا؟ هل يحكمون عليه أنه وضع في كتابه الشرك ليعمل به؟ ومن شبه هؤلاء إيرادهم لحديث ابن حبان وغيره الدعاء هو العبادة، يريدون بذلك أن يوهموا الناس أن التوسل بالأنبياء والأولياء بعد موتهم أو في غير حضرتهم ولو كانوا أحياء شرك، عبادة لغير الله، والعياذ بالله. فالجواب أن معنى الحديث أن الدعاء الذي هو الرغبة إلى الله، كما عرف بذلك علماء اللغة، من أعظم العبادة، بمعنى ما يتقرب به إلى الله، لأن الصلاة التي هي أفضل ما يتقرب به إلى الله بعد الإيمان مشتملة على الدعاء، فهذا من العبادة التي هي أحد إطلاقي لفظ العبادة في عرف الشرع، كإطلاقها على انتظار الفرج، وهذا الإطلاق راجع إلى تعريف العبادة العام الذي هو غاية التذلل، لأن العبد لما يدعو الله تعالى راغبا إليه حيث إنه خالق المنفعة والمضرة فقد تذلل له غاية التذلل، وبالله التوفيق والعصمة. فاعرف يا بيير فوغل معنى العبادة في لغة العرب قبل أن تطلق التكفير،
في حق أفراد الأمة تبعا لجماعتك، والحقيقة أن نفاة التوسل يكفرون من ليس منهم، فكل واحد منهم يضمر في نفسه أن من ليس على عقيدتهم فهو كافر. وقد قال أحد مدرسيهم في مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم قبل 11 سنة في موسم الحج والزيارة، قال: 3/4 المسلمين كفار لأنهم يقولون يا محمد يا عبد القادر. قال ذلك وهو قاعد على كرسي التدريس. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ونحن نحب لبيير فوغل الخير بتركه لهذه المعتقدات الفاسدة، وليعلم أن هذا الرد ما كتبناه إلا نصرة للحق لا لغرض دنيوي. والله تعالى يقول: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وإلى الله المرجع والمآل، والحمد لله رب العالمين.